أزول فلاون، صباح الخير عليكم، bonjour tout le monde. أقلغ ذي برج الحواس تريد الكار. نروح نتفافريض ان شاء الله سير ونات 150 كيلو سيكان في برج الحواس. ثن l'équipe préparée مانيس ان شاء الله نروح ن démarrer. اقرا كما ثنا غذاكي الزاهي الحسن، سيني تنميرتيك، نشكره بزاف بزاف، نقول يعطيك الصحة الضيافة، يعطيك الصحة اخويا. ونشكروا الاخ ثاني، نقول له بارك الله فيكم على واش درتوا لنا، نشكركم بزاف بزاف. ونشكروا الشجرة ثاني، نقولوا كبري شوية كي نوليو ان شاء الله نلقاوك، ها كبري شوية سيدي. هم لك جماعة هم bonne humeur، ثان سبريباريني من سنو كيف ان شاء الله نقلع ما يبغى ربي. هاكا السواليم ثاني كما ثنا عماد، صباح الخير اجدي، هماك ذكرتنا مازال ياه ها ترى ناطم كي تذكر هكاك ازد الستراش لا خدعوي خدعيت التليفون سبحان اخر في اللون الزول في اللون السريد داكي سي برج الحواس. فكني وندنا جدا عمر سنيني ثنميرت نسن ايوا باقي برج الحواس، ثنميرت نسن هولان هولان إمي تقوبلن سوزن دازتيان دول دام قران ثنميرت نونطاس ثنميرت نون توجور يكونوا غادي تابعنا كا. يعطيكم الصحة الناس اللي تبعوا فينا، نقول لهم يعطيكم الصحة، بلا نتوما حنا والو، نتوما هما l'essence، نتوما هما كلش، حنا غير نبيداليو. donc كيما قال لكم عمر اليوم l'étape فيها normalement 150 كيلومتر، كل واحد واش يقول، ساعة واحد يقول لك 130 150 140. المهم l'adresse سرونت، كاينه une caserne تما، à partir la caserne هذيك c'est une piste. donc اليوم نديرو غودرون ان شاء الله، à partir من غدوه نديرو la piste. donc ندير ثاني نون par rapport les partages اللي خدم يوفا. en fait تزوارا نوا بلي برج الحواس اما ادلس c'est une piste finalement الا شطوح ال goudron. donc l'étape des partages كني partager 50 كيلومتر كان خاطر نوا نخدم نوا 500 كيلومتر. en fait ن répartir en des étapes 50 كيلومتر par jour، mais plus exactement شحال رانا نخدمو نزري ورا خاطر نسعى l'expérience la piste، نخدم la piste ونزري ورا. donc ثيملي سر سكر سرونت ابرار يدلس، donc غير سرونت يدلس بالك la connexion ولاش اخص محم كان j'espère 9000 في الاول. bon ساعة يقرا la piste ني normalement 9000 في الاول، ما ساعة يقرا la piste ني اخص محم خاص نعطل في الاول، mais rendez-vous ريدلس. donc ثاني نون يعطيكم الصحة، الزوز الجهة نون بلا ما نسو الزوز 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 الحوث العقل الزوم العجل نصلو خويا قلنا الدقاء. donc تنميرت نون يعطيكم الصحة حيتو تنميرتك يا جدي تنميرتك. الأخ قلنا كلمة خلاص طيب. خويا الحسن صباح الخير. صباح النور، واش حوالك؟ اللهم لك الحمد. تنميرت فول الزيارة تاع جمديرة فلم ديك نتل تنميرت هولان هولان، وربي يحفظكم وربي يبارك في الزيارة نتاعكم وربي. واش راك يا اخي لاباس نوضين ومرحبا بكم في اي وقت. يعطيك الصحة. مرحبا بكم في اي وقت في برج الحواس يزواطن لاز غارديل، عندها ثلاثة اسميات، يزواطن لاز غارديل برج الحواس. ادمر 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 ثاني ادمر ثاني. OK. إيه. وهي برج الحواس هذه مفتوحة في جاية في أكبر متحف في العالم، مفتوح على الهواء الطلق، أكبر متحف في العالم، مصنفاته اليونسكو من 1980 ضمن التراث العالمي، من 1980 1980 oui. إهرير تاني اتفاقية رامسار من 1984. وعندنا مناطق بزاف، كان جيتوا مريحين تشوفوا بلايص ياسر هايلين. الصحة خويا الحسن، بارك الله فيك، ربي يحفظك. نيدو نعطي اول ما معليش، هيا خوفي كان. صباح الخير، زف لك زف لون. D'abord je tiens à saluer مثلا حسن واحد مولاي. واحد محمد l'équipe سليمان دا مسكين نسينا راني معليش سمينا un grand bonjour يعطيهم الصحة. Du coup شكون بالك كان الاخرين تانيك ما شفيناش عليهم. واش نقول تانيك voilà انا رايحين سرونت ان شاء الله باذن الله حتى العشية ان شاء الله on reste en contact. يعطيكم الصحة ميرسي. يعطيك الصحة. الواديين وين انا غنروح ايوا فيها. زول فلاون صباح الخير كويس فلاون السلام عليكم bonjour à tous. شادني يعني انت نمدك محسوب juste سني تنمرتي كيما الحسن تربعتيس غادي استقبل داكيا مرتي سمقرت اما كي دي قارق messages يعني نيك سون région شبحنا طاس الجو هاكي برج الحواس اهرير كويس وني قاريني فغوت ديا حوسم حوس دو تاكواثار زموت وني قار حوس تمورت نوان تمورت نون تشبح تمورت نون مقرط العاب هذا زي الله يبارك الكرة ils sont là يعني pour accueillir وني قار فغوت ولا كنا تحوس من الحق نون. Deuxième chose شي فغا دينير افوزون غير تابع la page سني تنمير نون وإذا كي الزند يعني jusque-là سني تنمير نون تمقرات وإذا مازالوا يزينا ما هذاك كنا ربي voilà عرفت التقفاش عرفت تجرع غير فرت تجنانت الحاجة الزوت la plante كي تحواج والدريانة غادي تحواج يوز كذا حوايج voilà هذا شنو ندير راني تنمير نون bonne journée à tous. بالك ارتاس واحد ما الا طحنا raison نجاو لهنا صحيت. وخذ مثل sport ثاني العالي ال sport ديال la marche vélo تتزلع كوكون يعني ناكل sport العالي ايا صحيتو. هكا هذا مدنيني ارتفات ان شاء الله اللي تكسروا النت ما يكتب ربي مثل la connexion bien sûr normalement ندا تيلي ان شاء الله هذه اللي جديدة كيكسير تبديت ان شاء الله. Sinon مولا شاد في جديد غاس les vidéos غاس les photos voilà وديني تنمرت نون تنمرت ودي دي طلاين كون حارز ربا كويس bonne journée كويس voilà نجيو لهنا ارتفات تنمرت نون كويس يعطيكم الصحة.